رصيف راين اللي دا تشوفوه هسه من زمن العثمانيين، تقريبا 600 year، تقريبا هالحوالي. ومثل ما دا تشوفون قدامكم، الاثار العثمانية كلش قديمة وكبيره. 600 Jahre alt؟ إيه. شلون؟ ها؟ بس اطفال طلع من جوا. طبعا هاي الاثار اللي تشوفوها حتى لو صار لها 600 سنه، بس هسه اكو ناس يعيشون فيها، يعني بناها قوي كلش. أنا ولك وائل، شو تسوي انت هنا؟ ها؟ مرة ها؟ أتوى. واسفح حميد brother، نصب ايش يا؟ انا مشرف سياحي هنا، مثل ما دا تشوف اخويا حميد، اني دا اشوف السياح البنايات الاثرية اللي عندنا. ها، يعني ما بقى احد تنصب عليه بهالبلد، وهسه قوم تنصب على الاوروبيين، ها؟ تشتغل دولي هم. شقاوتي حميد brother. ولك وسخ، على من جاي تنصب انت؟ تشوف هاي على البنات؟ ليش هو هذا البناء قديم؟ ولك هالمخزن بنوه قبل 3 سنين. راح يفتهموك شنو السالفة يا. ولك ابني، اخذهم للاثار القديمة. انت ما عندك شغل وعمل؟ ما تقول لي شلبت لي؟ تصعد سيارتك وروح عاد يا. ولك باع عيني، ترى هذا نصاب ابو ثلاث اوراق، وهذا المخزن بنوه قبل 3 سنين. ترى هذا جاي يضحك عليكم على اساس تاريخ، تمام؟ لا تصدقوا، ضاحك عليكم. ها، شلون؟ اثول غبي. هو كل الشقاوشي، لا تصدقوا. هذا حميد brother، اشهر شقاوشي بالبلد، شقاوشي مخبل، هذا مخبل ما يعرف يحكي. وائل، بس احنا كثير ضاج هنا، انت ليش ما ياخذنا احنا على متحف؟ متحف؟ تمام، صار، لعد اني اخذ المتحف الطبيعي. Nein وائل، احنا يريد متحف الكبير. المتحف الكبير؟ لك هذا كلش بعيد. وين؟ كلش بعيد، ما اخذكم هناك، اخذكم المكان اقرب. Nein وائل، احنا وين ما يريد انت ياخذنا هناك، احنا يريد متحف كبير. تمام، اخذكم المتحف الكبير. يلا تفضلوا منا، يلا قدامي. Yes. بنات، die Chancen unter، العفو، يعني الاثار اللي لقوهم جابوهم من museum. وائل، what is museum؟ Museum؟ Ja. هاي آثار ما قبل الميلاد، يعني صار لها مئات السنين، ومثل ما تشوفون انتم بعينكم، شوفوا. اكو كاميرات بكل مكان. Ja، اي صحيح. احنا يريد نشوف تاج. ها، انتم تردون تشوفون التاج، مو؟ Ja. تفضلوا يا بنات، تفضلوا. افيو. وهذا التاج مثل ما تشوفون. يا بنات، انا اشوفكم تاج السلطانه وانتم تباعوا لي بالسقف. يا شكو بالسقف؟ تباعوه هذا التاج. اه، schön، wunderbar، das ist ja schön، كلش حلو، ja schön. هنا مليانة كاميرات ونظام الليزر همينة، شغلنا كلش صعب. ايه، لعد نغير خطة، لان كاميرات شوفنا خطر. وائل، احنا نريد نفتر غير يوم، انا كتير تعبان، احنا يريد يروح فندق. Ja، احنا يريد فندق. فندق؟ دقيقة دقيقة، انتم ايش قد تدفعون للفندق؟ كل نفر ب200 يورو. What؟ 200 يورو؟ لك ايش تسوون انتم؟ لك انا اشتري الفندق ب 200. عيني، ابو الفندق ينصب عليكم ترى، ها؟ وائل، انت يعرف هنا فندق ارخص؟ طبعا انا اعرف فندق كلش رخيص، احنا نشتغل بيه كلش رخيص، يا اصلا هو برخص المي، اليوم ب 100 يورو. اه، شلون رخيص. طبعا. رخيص، كلش رخيص، wunderbar رخيص. شلون رخيص؟ اي، والفندق مالنا كلش مريح ودافي وخدماته حيل تخبل. يا الله، بلكت يقبلون واخذهم وياي. يلا امشوا امشوا يلا. okay وائل.